أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم. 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 يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. والذين من قبلكم لعلكم تتقون. والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي والذين من قبلكم لعلكم تتقون. والذين والذين من قبلكم لعلكم تتقون. والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء بناء. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء. وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم. وأنزلنا من السماء ماء وأنزل, وأنزل من السماء ماء وأنزل من السماء ماء ماء
ماء وأنزل من السماء ماء فأخرج به وأنزل من السماء ماء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فأخرج به من السماء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون فلا تجعلوا لله أندادا فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون وإن كنتم في ريب مما نزلنا وإن كنتم في ريب مما نزل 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 نزلنا على وإن كنتم في ريب مما نزلنا وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله في ريب مما نزلنا على عبدي على عبدنا فأتوا بسورة من مثله बेटा मेरी आवाज साफ आ रही है आपको जी आ रही है فأتوا بسورة من مثله فأتوا بسورة من مثله जी पढ़िए فأتوا بسورة من مثله
فأتوا بسورة من مثله بسورة را موٹا کریں فأتوا بسورة من مثله فأتوا بسورة من مثله بسورة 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 را موٹا کریں بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين وادعوا شهداءكم من دون الله من دون الله إن كنتم صادقين وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين وادعوا شهداءكم من دون الله من دون الله إن كنتم صادقين तब दोबारा पढ़ते शुरू से أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلق خلقكم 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 والذين من قبلكم لعلكم تتقون والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من السماء وأنزل وأنزل من السماء ماء فأخرج به من فأ- السماء ماء فأخرج به मत पूरा पूरा करें سماء سماء من السماء من السماء ماء فأخرج به فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون
وإن كنتم في ريب مما نزلنا وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدي बेटा आप मेरा सुन नहीं रहे। जहां तक मैं पढ़ा हूं वहीं तक पढ़े। وإن كنتم في ريب مما نزلنا وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله وادعوا وادعوا شهداءكم من دون وادعوا شهداءكم من دون الله وادعوا شهداءكم من دون الله من دون الله إن كنتم صادقين من دون الله إن كنتم صادقين